Bella stella, mi innamoro della notte con la sua magia dentro di me. Can you hear me? Sto pensando a te. السلام عليكم، شلونكم حمادي؟ اليوم وياكم اخوكم صوفي الملك بشرح جديد ان شاء الله يفيدكم، شرح تشفير سيرفر جيرات كلين. مثل الشرح عن نكون سيرفر. طبعا الطريقة كلش بسيطة، هواية طلبوا مني طريقة تشفير سيرفر انجيرات كلين، فهاي الطريقة راح انزلكم اياها. برنامج اداة RDX مثل ما تشوفون، الطريقة كلش سهلة وبسيطة إن شاء الله. أوكي، هاي أول مرة، نعيد المرة الثانية. نمسح هذا السيرفر نفس المكان، هم نعيد مرة ثانية نفس الطريقة. طبعا إن شاء الله الشرح يفيدكم ويعجبكم. سنجي البرنامج سمارت، نمسح على السيرفر القديم. أوكي، نجي على برنامج سمارت. طبعا البرامج ان شاء الله راح اخليكم اياها جوا الفيديو، موجودة روابط تحميلها. اوكي، new project، اختار السيرفر. طبعا ال setup مشفر من مكشوف من 14 حماية، راح ارفع لكم ال setup الخاص بيها مالتي مكان الحفظ. اوكي، نبدي اول خيار، اسف مو هذا الخيار، هذا الخيار الاول. اوكي، الثاني هذا الخيار basic. I want اختار هذا الخيار. اوكي حبايبي، هسه خلصنا تشفيرة سمارت. اوكي، هذا السيرفر طبعا الموجود، نجي نفحص السيرفر. طبعا هذا احسن موقع ما يرسل قيم، واذا تريد تفحص حتى لو بغير موقع، المهم انت تغير اسم السيرفر. يعني ما تسوي سيرفر، تسوي مثلا باسمك او 1 2 3 او اي شيء يعجبك انت، على مود يكون يعني هو بهذا تغيير اسمه تطير حماية. شوف الفحص، اسف شوي النت ثقيل يمي. اوكي، هاي النتيجة راح تخلص ان شاء الله. Okay، ثواني خلص. Okay، هاي طبعا خلينا نقول clean لانه مكشوفة من ال node. ان شاء الله الشرح الجاي راح اخليه clean clean اخضر. انتهى الشرح. طبعا اسف، انا ما عندي port والله، بس التبليغ موجود ان شاء الله، وهاي قدامكم، انتم فحصوا راح تشوفون التبليغ موجود. اشتغل ال server طبيعي. كان معكم سيف الملك، شكرا.